وننشر لكم مشاهدينا هذه المناشدة بصوت مواطن من داخل قطاع غزة مبينا قسوة الأوضاع في هذه الرسالة الصوتية. والله العظيم هناك الناس يدفنوا أحياء، والله العظيم في هذه اللحظات يدفنوا أحياء، ما زالوا يدفنوا أحياء ودفنوا أحياء، وبدفنوا الصحفيين وبدفنوا رجال الأسعاف ورجال الإطفاء وشيوخ وكبار وصغار. والله العظيم أقسموا بالله الناس العائدة من رفح، النازحين اللي عادوا من رفح فحروا لهم جوار ودفنوهم أحياء وما زالوا يدفنوا فيهم أحياء. عشان هيك الرسالة ما بتصل، لأنهم بيدفنوا الصحفيين مع رجال الإطفاء. وقسما بالله العظيم هذه الشهادة من داخل قطاع غزة إنه بيدفنوا الناس أحياء. وإحنا هذه الرسالة والتسجيل هذا إحنا عملناه لعل وعسى، مش ضروري يكون مسلم، أي ضمير حي بسمعنا يوزع هذا التسجيل، وزع هذه الرسالة. أقسم بالله العظيم الوضع مأساوي فوق الخيال. الموضوع مش جوع ولا أكل ولا شرب، الموضوع يدفنوا أحياء. والله العظيم يا أخوان إنه يدفنوا أحياء الناس هناك. بسألكم بالله العظيم، أسألكم بالله، إذا في أي مناشدة، أي ضمير حي، أي إنسان يقدر يناشد، يقدر يتحرك، أي إنسان عنده لغة فرنسية إنجليزية يساعدنا في هذا الموضوع. أسألكم بالله توزعوا هذه الأخبار على العالم، خلي الناس تسمع، خلي الناس تشوف حالنا. الناس من داخل قطاع غزة، هذه رسالة من الأهالي من جوا، أقسم بالله يدفنوا أحياء. حسبي الله ونعم الوكيل.